مرحبا بكم متابعينا الكرام على قناتكم عبد المطالق. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا طراساج بار كاركيل في هاد سيرفاس كومبوزي اللي القاعده ديالو ريكتونغل. سابقا شفنا القاعده ديالو كاري، وايضا هاد سيرفاس كومبوزي درنا ليه طراساج جرافيك ديالو. دابا شنو غنديرو؟ طراساج بار كاركيل. قلنا العلاقه اللي كنخدموا بها اللي هي اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري زائد زد او كاري. ياك درنا خرجنا الفري غراندور غرافيك، دابا غادي نخرجوه بار كاركيل. نبداو على براكيش الله. نبداو بجينيراتريس بي 7. جينيراتريس بي 7 غادي نشوفو الاكس ديالو والايكغيك ديالو والزد ديالو. بي 7 بي غنشوفو الايكغيك هو الاول، غنسقطوه على ايكغيك. تعطينا هاد المسافة، وهاد المسافة هادي اللي هي هاد المسافة. عاد راه مداكشي كم كوطاسيون. عندنا 150 في الطول و 250 في العرض، والديامتر 75. غنديرو الاسقاط بي 7 على ايكغيك بي 7 على ايكغيك. عطنا المسافة، هاد المسافة هي المسافة. كيفاش غادي نحسبو هاد المسافة؟ شنو غادي نديرو؟ غنديرو 250 نقصو منه الديامتر. 250 نقصو منه هاد الديامتر. 250 ناقص 75 تعطينا 175. 175 غادي نقسمو على جوج. 175 قسمة جوج تعطينا 87 ونص. إذن إيكغيك 87 ونص. غنمشي نشوفو الإكس نسقطو على إكس. هاهي بي 7 نسقطو على إكس يعني هاد المسافة، نسقطو على إكس يعني هاد المسافة اللي هي المسافة. ياك هاد المسافة اللي هي 150 على جوج. 100 حيت عندنا هنا 50 نص ديالها هي 150 على جوج هي 75. المسافة عندنا 75. إكس 75. زد فين هي بي 7؟ هاهي بي 7. شنو قلنا الارتفاع 120. الارتفاع 120. هاهي بي 7 سقطنا عطاتنا 120. حسبو دابا قاعدة اش كتقولك؟ اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري زائد زد او كاري. اكس او كاري هي 75 او كاري زائد 87 ونص او كاري زائد 120 او كاري. شحال تساوي لينا؟ 166.37. حسبنا دابا بي 7. غنمشيو دابا بي 6. جينيراتريس بي 6. الجينيراتريس بي 6 كذلك غادي نسقطوه كيف ما درنا. نسقطوه شي لون اخر. غادي نسقطوه على ايكغيك. تعطينا هاد المسافة. اذا اخوان حنا عندنا هاد المسافة شحال اللي هي 250 على جوج. 250 على جوج شطينا 125. عندنا من هنا لهنا 125. ياك عندنا من هنا 125. من هنا ما عندناش. اذا شنو غنديرو؟ غادي نمشيو نخدمو بهاد المثلث. غادي نشدو هاد 6 غادي نسقطوه عموديا هنايا. ياك غنخدمو بهاد المثلث. الزاوية ديالو 30 حيت 90 مقسومة على 3 عطينا 30. نخدمو بهاد المثلث. علاش؟ لأن هاد المسافة راه هي هاد المسافة.
إلا حسبنا حنا هاد المسافة غادي نقصوهم هاد المسافة اش عطينا هاد المسافة ياك. إذا هادي غنسميوها حنا زد، غنديرو كوس 30 تساوي المحادي اللي هو زد على الغايون شحال 75 على جوج عطينا 37.5 37.5. هادي شناهي زد؟ إذا زد شحال كتساوي كوس 30 في 37.5 37.5 في كوس 30 شحال عطاتنا 32.47. إذا هاد المسافة هي 32.47. نشدو هاد المسافة كاملة اللي هي 125 غادي نقصوها من هاد المسافة 32.47 125 ناقص 32.45 شحال عطاتنا 92.55. إذا هاد المسافة اللي هي إكغيك 92.55. غنمشيو دابا لإكس، الإكس يا إخوان بس ها هي غنسقطوها على إكس، ها هي اش عطيني هاد المسافة هاد المسافة هي المسافة اش عطيني هاد المسافة سقطنا بيس على إكس عطيني هاد المسافة. هاد المسافة باش نحسبوها نفس الطريقة نشد ياك غنحسبو هادي غنسميوها حنا إكس غنحسبوها غادي نقصوها من هادي اش عطيني هادي. يلا نحسبو هادي شنو غنديرو سينيس 30 تساوي إكس على الغايون اللي هو 37.5. إذا إكس شحال كيساوي سينيس 30 في 37.5 اللي هي سين 30 في 37.5 شحال عطينا إكس 18.75 هاد 18.75 غنقصوها من هنا غادي نقصوها من هنا شحال عندنا 75. إذا ناقص 75 شحال عطينا 56.20. إذا هادي ياك نديرو 18.75 نقصوها من عفوا غنديرو 75. هاد المسافة غنقصو من هادي ناقص 18.75 اش عطينا 56.25. إذا الإكس هي 56.25 وزد أيضا هي 120. علاش هاي بي 6 غنديرو إسقاط عطينا 120 اللي هو الارتفاع. زد هو ديما هو الارتفاع وغادي نحسبو 56.25 وكاري زائد 92.55 عفوا الجذر 56.25 وكاري زائد 92.55 وكاري زائد 120 وكاري شحال عطينا 161. شوف يقدر يكون عندي خطأ في الأرقام في الحساب، غير نتوما حاولوا تحطوا الكالكيل حداكم وتبداو تحسبوا. دابا اش باقي لينا بي 5. بما ان البلاصه تروناش غادي نمشيو لهاد الانش اتليشي راه هي بي 5 راه هي سي 7 راه هي دي 11. اذا هاد اتليشة خليو بي 5 هي اتليشة. هاد اتليشة غادي نسقطوها على اكس اش عطيني هاد المسافة هادي ياك ركز. هاد
اش عطينا هاد المسافة هادي، عطينا هاد المسافة إيكغيك وهاد المسافة إكس. أجي حنا شنو غادي نحسبو؟ غنبداو بإيكغيك هو الأول. يلا هاد المسافات كيفاش غادي نحسبوها؟ هاد المسافة كيفاش غادي نحسبوها؟ هي هاد المسافة الكبيرة اللي غادي نقصو منها هاد المسافة الصغيرة. اش عطينا هادي ياك؟ حنا هاد المسافة هادي معرفيناش شحال، غادي نمشيو نحسبوها. غادي نديرو إسقاط هنا ياك، غنخدمو بهاد المثلث هذا راه هو هذا. يلا حنا عندنا 30، شنو غنديرو سينيس إيكغيك. سينيس 30 اش كيساوي هذا غادي نسميوه إكس على واش هو الغايو عندنا اللي هو 37 ونص. إذا سينيس الغايو عطينا إكس كتساوي سينيس 30 ياك في الغاية اللي هي 37 ونص. اجي نحسبو سينيس، واخا فايتلين في حسبنا هادشي غادي نبداو نعاود. سينيس 30 في 37 ونص شحال عطينا؟ 18 75. عطينا 18 18 75 ياك. شنو غنديرو؟ غنشدو هذا كامل غادي نقسم منه 18 75 يعطينا هاد إيكغيك هذا هي شحال عندنا 125. نديرو 125 ناقص 18 75 ياك، 65 ولا 75. إذا 125 ناقص 18 75 عطينا 106. إذا إيكغيك كيساوي لينا 106 و25. أجيو نحسبو الإكس. شنو قلنا هاد أتلاشة غادي نسقطوه دابا على إكس، سقطنا على الإكس عطاتنا هاد المسافة اللي هي هاد المسافة ياك، هاد المسافة اللي هي هاد المسافة. حنا عندنا من هنا شحال ياك؟ عندنا من هنا اللي هو الغاية 75. يكفي أننا نلقاو هذا ياك، نلقاو هاد زاد هذا غنقصو منو هذا، هاد زاد غنقصو منو الغاية يعطينا هاد البارتي هذا. شنو غنديرو هنا كوس باش نحسب كوس 30 كيساوي المحادي اللي هو زاد على الغاية اللي هو الواشر 37 ونص. إذا زاد كيساوي الكوس 30 فوا 37 ونص. زاد شحال كيساوي؟ الكوس 30 فوا 37 ونص شحال تساوي لينا 32.47. حنا شنو عندنا من هنا 32.47 وعندنا هذا كامل شحال 5. عندنا الديامتر 75. إذا الغاية عندنا 37 ونص. إذا شنو غنديرو 32.47 ناقص الغاية اللي هو 37 ونص. غنديرو الغاية وناقص هذا، عفوا هذا ناقص هذا 37 كيبان نقصو من الصغير 37.5 ناقص 32.45. اش عطينا إكس شحال كيساوي؟ إكس شحال كيساوي 5.05. هاد المسافة راه هي إكس. إذا إكس كيساوي 5.05 والزاد ديالو راه هو بطبيعة الحال راه هو الكوتش هذا ياك، هو ارتفاع 120. إذا العلاقة شحال تولي؟ إكس أوكاري 5.05 أوكاري زائد 120
6.25 أو كاري زائد 120 أو كاري جذر. عفوا هذا الجذر كامل ياك. شحال تساوي لنا الجذر؟ 5.05 أو كاري زائد شحال هنا 106.25 أو كاري زائد 120 أو كاري. هتساوي لنا 160.37 اللي هي 160.35. كنظن بان سالينا دابا طاساج باغ كالكيل. الديفلوبمون ديالو راه فات لي فين درت. شوف طاساج غرافيك داكشي غير تعاويد بلا ما نبقى نعاود بلا ما نطول عليكم في هذا الفيديو. يلا نشوفوا مشى الفيديو الماجي ان شاء الله. غادي نشوفوا واحد تريمي ريكتانغولير كيفاش غنديروا لها ديفلوبمون ايضا طاساج غرافيك ديالها و طاساج باغ كالكي.